البارحة واحد من الشباب يبعث لي رسالة، شو يقول لي؟ يقول لي الله ما موجود. قلت له ليش؟ قال لي لو موجود ما وصلنا لهيج مستوى. فأنا رويت له فرد قصة، أستأذنكم إذا تأذنوا لي أن أرويها لكم تنتفعون منها، تحبون أم لا؟ قبل الوقت يأخذنا، أنا ما أريد أطول عليك العصر. أتكلم؟ قلت له أكو إنسان مؤمن راح فد يوم للحلاق زين شعره، فهذا الحلاق متأثر بموجة الإلحاد، فأول ما جلس هذا الإنسان المؤمن بادر الحلاق، إيش قال له؟ قال له الله عز وجل ما موجود، لو كان موجود ما وصلنا إلى هذا المستوى، قتل، دمار، انتهاء للحياة، انتهاء للقيم، زوال للخلق. الإنسان المؤمن سكت ما حكى، كمل حلاقته، فخرج من المحل، شاف واحد لحيته طويلة مبهدلة، شعره طويل مبهدل، لزمه، صاح على الحلاق، ايش قال له هذا الإنسان المؤمن؟ قال له ماكو حلاقين بالمدينة، لو اكو حلاقين كان هذا الرجال ما شفنا هيك لحيته مبهدله وشعره طويل و ايش قال له الحلاق؟ قال له اكو حلاليق بس هو مدى يجينا. قال له بلي الله موجود، الله موجود، لكن الناس اعرضت عنه. فعلا الله موجود اخواني، القرآن موجود، الدين موجود، الناس اطت ظهورها لله ولدينه.